السلام عليكم اخوان. الان 9 الفائزين في مسابقة دانون الاصيل اللي ربح 100 غرام ديال الذهب. مازال المسابقة مستمرة، وتقريبا دابا شي اكثر من 20 دانون اللي شريت ومازال ما لقيتش الحرف الغابر. مازال خاصني جوج الحروف كما كتشوفوا، كاين الحرف الغابر هو المهم. اذا غنفتح قدامكم وغادي نشوف واش عندي الزهر ولا ما عنديش الزهر قدامكم الاخوان. مسابقة دانون الاصيل اللي ربح 100 غرام ديال الذهب اللي فيها تقريبا 12 مليون سنتيم، كتجمع الحروف الميم الغين الراء الباء، وكتصوني لهذا الرقم اللي دايرو هنا على الشاشة، هو نتوما كاين هنا في الغلاف، وكيجيو عندك وبالصحه والراحة 100 غرام ديال الذهب بالصحة والراحة. اذا غان قدامكم الاخوان، قدامكم غادي نفتح العلبة. اذا غنفتح دانون وغنفتح الغلاف قدامكم وغادي نشوف واش عندي الزهر ولا ما عنديش. نبداو على بركة الله. هذا هو دانون رقم 26، ومازال ما كنفقدش الامل، ما كنفقدش الامل. علاش لا؟ نكونوا ضمن الفائزين. يلا الاخوان، هانتوما قدامكم على المباشر، مازال ما فتحتوش. هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان على المباشر غيتفتح دانون على المباشر وغنشوفوا واش كاين الرباح ولا ما كاينش. هانتوما الاخوان، بسم الله. الان اجواء ممطره، مشينا شفنا هاد دانون ونشوف واش كاين شي زهر، كاين شي سعد، كاين شي سعد. على بركة الله. دابا غادي نشوف واش كاين الحرف قدامكم الاخوان، قدامكم هانتوما. اذا على بركة الله. واو واو، يا سلام. اذا تبارك الله عليا، هذا هو الحرف الثالث. اذا باقي خاصني حرف واحد اللي هو الحرف الميم وندير ربح في المسابقة ديال 100 غرام. كان عندي الزهر اليوم، الزهر عندي كبير. اذا باقي خاصني حرف واحد. دابا عندي حرف الغاء والراء والباء. اذا لقيت حرف الباء، مازال خاصني حرف واحد اللي هو حرف الميم ونربح كرة ذهبية اللي كتوزن تقريبا 100 غرام. اذا خاصني حرف واحد. اذا جمعت جميع الحروف، مازال خاصني حرف واحد اللي هو حرف الميم. نتمنى نتلقاه في الدانون جي. دابا غنمشي 3 دانون 4 وغادي نقلب على حرف الميم وغنكون من ضمن الفائزين. اذا مازال خاصني حرف واحد الاخوان، حرف الغين، وجمعت حرف الراء وجمعت حرف الباء. اذا مازال حرف واحد اللي هو حرف الميم ونسالي الحروف. واخيرا بقى خاصني حرف واحد، باقي خاصني حرف واحد اخيرا، وكنتمنى نكون من المحظوظين. والى اللقاء اخوان، وما تنساوش partage و j'aime، والى اللقاء.